30-day ceasefire agreement through intense Qatari, American, and Egyptian mediation efforts is being pushed forward, aiming to allow more aid to enter Gaza and focusing on releasing all Israeli hostages in exchange for Palestinians held in Israeli prisons. Meanwhile, fierce fighting persists in Khan Yunis and southern areas where tank and air strikes surged in the last few days. Thousands of Palestinians were forced to flee again to the city of Rafah, where more than 1.5 million internally displaced people are crowding, seeking safety, while the concerns about Israel advancing to Rafah city and the possible control of Philadelphia corridor, which borders Egypt, are still rising. صار معنا بقول لك طوقونا في الليل، طبوا طخطخ طول الليل، اليوم ليلة الأربعاء صبحت الأربعاء، وظلت اليهود الطخطخ طول النهار محدش طلع من المدرسة، وظلوا لثاني يوم الخميس برضه طب طخطخ ما لما أجونا الليل عملوا زي هيك وهد حق المدرسة وخشوا علينا وقالوا لنا مع غياب الشمس يلا كلكم اطلعوا. طول الليل في السقعة سقعانين، اللي معانا غطا ولا أكل ولا شرب ولا مي ولا حاجة، وإحنا قاعدين زيك في السقعة. وقعدنا 3 أيام واحنا محاصرين ولا ندخل حمامات ولا نطلع برا. وبعدين ايش اجانا في اليوم الثالث اجانا شاب صار يقول الكل يطلع. طلعنا برا لقينا جيش رهيب، جيش كبير، يهود ودبابات وجرافات، يعني الاشي كان بخوف كتير. اخذنا جيش وصار يحقق معنا، ولما حقق معنا صار يضربنا بعنف، بهدلنا بهدله مش طبيعيه، واللبس اللي لبسنا بلابيط طبعا زي ما جابتك امك طبعا. وهو اصابته كانت بليغه عند العمود الفقري، ولحتى الان ما بعرف ايش عنه، ايش صار وضعه، ايش كيف هو.